السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. إن شاء الله نكملوا الدرس ديالنا من بعد ما شفنا لي زانتيغرال دو ريمان و لي زانتيغرال دون فونكسيون اسكاليي وشفنا لي بروبريتي و لا ريلاسيون دو شال. دونك دابا غادي نشوفوا البريميتيف. دونك غادي نبداو بريميتيف. موراها غادي نشوفوا لا ريلاسيون بريميتيف انتيغرال. مزيان. دونك سوا f من A ل B. مزيان. في المجال ديالنا R طبيعة الحال une fonction définie sur un intervalle AB. F c'est le primitif ديالها f ديال AB de R est une primitive de f si f est dérivable خصها بالضرورة تكون f est dérivable et f prime de x égale à f de x. كيفاش هادشي هذا؟ مثلا عندنا واحد لا فونكسيون f de x égale à x carré. Donc la primitive ديالها هي x3 sur 3. Donc مزيان. دابا إلا جينا نديريفيوها، دونك ça veut dire l'intégrale ديالها عفوا هو f de x égale à x3 sur 3. دابا هي غادي نجيو نديريفيوها، هادي خصها تكون ولا بد بطبيعة الحال تكون ديريفابل، وهادي تكون خصها تكون ايغال هاد f de x ديالنا. دونك إلا جينا درنا f prime de x، هادي تجينا هي 3 x3 هي 3x alors au carré sur 3. 3 مع 3 غادي تمشي، دونك غادي تعطينا x carré. Donc f prime de x égale à f de x. مزيان. دابا هادي دونك dérivable ou égale à f prime de x. f prime de x ça veut dire égale à f de x. donc هادي هي البريميتيف ديالنا. دابا غادي ندوزو نشوفو la relation primitive intégrale. Relation primitive intégrale. مزيان. دونك عندنا واحد لا فونكسيون f de x اللي هي ايغال à l'intégrale de a à b de f de x d de x اللي هي f de b moins f de a. مزيان. Donc, on a maintenant la fonction f de x égale à exponentielle de x. Donc, f de x égale à exponentielle de x. Ça veut dire l'intégrale 0 de 1 ديال exponentielle de x d de x égale à 1 moins 1. هذه حاجة عادية. دابا إلا كانت عندنا l'intégrale 0 ل x ديال cosinus de x d de x. l'intégrale ديال cosinus هي sinus. donc عفوا غادي نديرو هنايا t هنا t. donc غادي تجينا من زيرو. علاش درت اكس؟ دابا غادي نشوفو باش غادي ندخلو لا ريلاسيون بريميتيف انتيغرال. دابا حنايا يلاه كان بحال التمهيد، عاد غادي ندخلو لا ريلاسيون بريميتيف انتيغرال. دونك شنو هي الكوسينوس هي سينوس دائما هاد هكا. هنايا كتكون الكوسينوس، هنايا سينوس، هنايا موان كوسينوس، هنا موان سينوس. شنو هنايا دائما الكوسينوس؟ شنو هي الانتيغرال ديال الكوسينوس؟ هي السينوس. شنو هي الانتيغرال السينوس؟ هي موان كوسينوس. شنو هي الانتيغرال د موان كوسينوس؟ هي موان سينوس. شنو هي الانتيغرال ديال موان سينوس؟ هي موان كوسينوس. دائما كنلعبوا، ولكن هذه الاصليه وهذه لا ديريفي. دونك الكوسينوس ديريفي ديالها هي السينوس، والسينوس لا ديريفي ديالها هي الكوسينوس. مزيان. دابا حنايا الاصليه ديال الكوسينوس هي الانتيغرال ديالها هي سينوس. دونك سينوس د تي من 0 ل x. دونك هذه تجي من a، عفوا نديرو من a ل x. دونك هي هادي تجينا هي سينوس دو اكس موان سينوس دو ا. مزيان. دونك سي اف اي كونتينيو سور اي اي سي. دابا غادي نبداو بعدا اصبر، غادي نديرو القاعده باش تكفينا السبوره. غادي نديرو القاعده هنايا سي اف اي كونتينيو سور اي اي سي غادي ناخدو واحد الاو دو اكس اي في دو اكس واحد لا فونكسيون كيف ما كانت هاد او دو اكس مثلا واحد الاكس كاري بلس 1 عاوتاني في دو اكس هي ليكسبونسيال دو اكس. المهم واحد لا فونكسيون ديالنا
حتى هي خصها تكون dérivable sur i. Donc la relation ديالنا كي غادي تكون donc l'intégrale من u de x v de x ديال f de t d de t. La dérivée ديالها شنو هي؟ هي v prime de x fois v de f de v de x. مزيان moins u prime de x fois f de u de x. كيفاش؟ غادي ناخدو واحد ليكزامبل ديالنا. غادي ناخدو h de x égale à 1 l'intégrale من x x3 ديال 1 sur log de x de t عفوا d de t. دونك الا بغينا نابليكيوها هذه هي u de x وهذه هي v de x. دونك هنايا الانتيغرال ديالنا لا ديريفي ديالنا لا ديريفي ديالها المهم هذه لا ديريفي ديالها شنو هي هنايا غادي نشدو u v بريم هي هذه شنو هي 3 x كاري فوا شنو غادي نعوضو x3 في هاد لا فونكسيون هادي حيت f de v de x. دونك غادي تجينا هي 1 sur log de x3. دونك x3 غادي نعوضوها في اي تي شنو غادي نعوضوها دونك موان لا ديريفي ديال x هي واحد موان 1 sur log de x. صافي دابا الا بغينا نعملو هادي تهبط هاد 3 هادي تهبط هنايا و 3 مع 3 هادي تمشي وغادي نعملو ب x carré moins 1 facteur de 1 sur log de x. مزيان دابا ها حنايا عرفنا هادي نسميوها h de x حيت سميناها h de x prime ديالنا. دونك هادي هي القاعده ديال relation entre primitive l'intégrale ديالنا. دابا غنشوفو les primitifs des fonctions usuelles. دونك غادي نشوفو كاع les primitifs ديال les fonctions usuelles ديالنا اللي غادي نحتاجو هما ديجا قريناهم في الباك. غادي تزادو عليهم هي شي حوايج عاديين. دونك الانتيغرال ديالنا من ديال x على بيسونس n d de x ديالنا شنو هي x على بيسونس n plus 1 sur n plus 1 plus واحد لا كونستون ديالنا. دونك والانتيغرال 1 sur x d de x هي ln de x plus واحد لا كونستون. مزيان دابا عاوتاني غادي نشوفو الكوسينوس ديالنا. كوسينوس دو اكس دي دو اكس هي سينوس دو اكس بلس واحد لا كونستون. السينوس دو اكس دي دو اكس ايغال كوسينوس موان كوسينوس دو اكس دي عفوا بلس كونستون. شنو اخر غادي نشوفو ليكسبونسيال. هادي ليكسبونسيال دو اكس دي دو اكس ايغال اكسبونسيال دو اكس بلس كونستون حيت ليكسبونسيال الانتيغرال ديالها هي نفسها. غادي نشوفو عاوتاني الاس هاش ماشي الاس هاش اللي كنعرفو ولكن سينوس ايبربوليك اس هاش دو اكس دي دو اكس. دونك هي الاس هاش غادي تولي لنا هي سي هاش دو اكس بلس واحد لا كونستون و سي هاش دو اكس ça veut dire cosinus hyperbolique ديال دي دو اكس هي اس هاش دو اكس plus واحد لا كونستون. دونك وحنايا الانتيغرال من 1 sur ديال 1 sur 1 plus x carré d de x هي l'arc tangente de x plus constant. و l'intégrale من 1 sur 1 sur racine de 1 moins x carré d de x égale à l'arc sinus ديال x plus constant. ولكن في الحالة من الاكس خصها تكون من موان 1 ل 1. مزيان هادشي هذا خصكم ولا بد تحفظوه باش تطبقوه في لي زيكزارسيس. غادي نشوفوا واحد لي زيكزامبل في الكور وموراها غادي نشوفوا بزاف ديال لي زيكزامبل في فيديوهات بوحدهم ان شاء الله. دونك l'intégral ديالنا من 1 sur ça veut dire 1 sur racine de x moins 1 d de x هي l'argument ديال SH de x ولكن خص تكون x plus constant ولكن خص تكون x supérieur à 1 ça veut dire من 1 plus l'infini. وكاينه واحده اخرى دونك l'intégral من 1 ديال 1 sur racine de 1 plus x carré d de x هي l'argument
ديال اس اش دو اكس بلس كونستون. مزيان، دابا هادو هما لي زانتيغرال ديالنا. دابا غادي نبداو فواحد لي زانتيغرال اللي هما لي زانتيغرال باغ بارتي، كنتو ديجا قريتهم في الباك. غادي نديرو واحد الريفيزيون بسيطه عليهم، ما غاديش نضيعوا الوقت دابا. هادشي ما غاديش نضيعوا فيه الوقت بزاف. الوقت اللي غادي نضيعوا فيه هو اللي غادي نشوفوه في لي زانتيغرال دوبل و تريبل اللي غادي يكونوا جداد عليكم. غادي نشوفوهم بشويه وغادي تفهموهم مزيان. دونك هادشي غادي ندوزو عليه كريفيزيون حيت قريناه في الباك. موراها عاد غادي نمشيو بشويه في داك لي زانتيغرال دوبل و تريبل. دونك غادي نبداو بلي زانتيغرال انتيغرال دوبل انتيغرال باغ بارتي. شنو كنا تنشوفو فيها؟ ال بي اكس. مزيان، دونك ارك طونجونت ارك سينوس و اي حاجه فيها الارك، والالين البولينوم الاكسبوننسيال كوسينوس السينوس والاس هاش سي هاش. مزيان، دابا مثلا عندنا واحد الانتيغرال. غادي نبداو بواحد ليكزامبل. دائما ما نبقاوش نديروا القواعد باش ما نكومبليكيوش الحاجه. دونك الانتيغرال من 1 ل او ديال اكس ln دو اكس دي دو اكس شنو هي؟ غادي نشوفوا، غادي نديروا لها الانتيغرال باغ بارتي، وموراها غادي نديروا واحد الميثود انا كنديرها كتجي سهله بلا هاد الانتيغرال باغ بارتي. الا بغيتو جاتكم سهله تبقاو تطبقوها. دونك العاديه ديالنا الانتيغرال باغ بارتي ديالنا، دونك او هي اكس، وعلاش؟ حيت حنايا البيكس. شنو حنايا اول حاجه درنا؟ شنو باش بدينا؟ كاين الالين والبولينوم. دونك شنو هي اول حاجه؟ هي الالين. دونك عفوا غادي نديرو الالين دو اكس، و او بريم ديالنا هي 1 سور اكس. في ايغال شنو غادي تكون؟ في بريم ايغال اكس. دونك في سافو دير الاصليه ديال اكس هي اكس كاري سور 2. دونك دابا الا بغينا نحسبوا هذه اللي غنسميوها اي، شنو هي غادي نديرو او فوا في هي اكس كاري سور 2 ln دو اكس من 1 ل او موان لانتيغرال من او بريم فوا في. دونك هذه تجينا هي 1 سور اكس فوا اكس كاري سور 2. اكس مع الاكس غادي تبقى لنا هي اكس وحده هنايا، وال 1 سور 2 غادي تخرج هكا. دونك غادي تبقى لنا اكس هنايا، هي دي اكس دي دو اكس من 1 ل او. دونك هنايا الا جينا نعوضو غادي تجينا او او كاري سور 2 ln د او هي 1 ناقص ln د 1. شنو هي ln د 1؟ هي 0. دونك مزيان، ناقص 1 سور 2 هنايا اكس كاري سور 2 من 1 ل او. دونك هادي تجينا هي هنايا، هادي تجينا هي او او كاري سور 2 موان 1 سور 2. غادي نعوضوها او او كاري سور 2 موان 1 سور 2. إلا نشرناها تجينا او او كاري سور 2 موان او او كاري سور 4 بلس 1 سور 4. دونك هادي يجينا الخارج ديالنا هي او او كاري بلس 1 سور 4. دونك ها هي هادي. دابا غادي نشوفو داك الميثود الاخرى اللي قلت لكم عليها شنو هي، سهله وبسيطه. دونك غادي نشوفوها. حنايا كنا كنشوفو الالان الا كان هو الاول هو اللي غادي نبداو به. دابا غادي نشوفو الا كان الالان ما غاديش نقيسو فيه، وغادي نشوفو الاخر البولينوم. صافو دير هذا شنو هو غادي نجيو غادي نديرو هي من الانتيغرال من 1 ل او شنو هي اكس. دونك غادي نديرو لهادي الانتيغرال ديالها شنو هي؟ غادي تكون هي اكس كاري سور 2، و الا ديريفيناها غادي تجينا هي حيت اكس كاري سور 2 ديريفي ديالها هي اكس. دونك بحال اللي ما درنا والو غادي نجيو غادي نديرو ln دو اكس دي دو اكس. مزيان، دابا شنو هاد القاعده هادي كتقول؟ غادي نشدو هاد الشيء كامل بلا هاد البريميتيف هذا، غادي نديرو له هكا x كاري سور 2 ln دو اكس من 1 ل او موان الانتيغرال. غادي نحطو عاوتاني الاكس كاري سور 2 ديالنا فوا، وغادي نجيو غادي نديريفيو هادي اللي هي 1 سور اكس دي دو اكس. غادي نطيحو بحال ليكواسيون ديالنا بحال الانتيغرال باغ بارتي اللي درنا بحال هكا ln دو اكس من 1 ل او موان غادي تجينا هي الانتيغرال 1 سور 2 اكس دي دو اكس من 1 ل او. دونك بحال هذيك اللي درنا هي هذه بسيطه. دونك اللي بغيتو ديروا المهم توصلوا للجواب الصحيح. مزيان، دابا غادي نشوفوا واحد الانتيغرال، نزيدو شي انتيغرال باغ بارتي واحد اخر. مثلا عطاونا الانتيغرال ديال لارك سينوس دي اكس دي دو اكس. مزيان، دابا حنايا لارك
هو الاول ها هو هذا لارك سينوس، ولكن حنايا ما عندنا حتى شي فونكسيون واحده اخرى وما عارفينش اصلا الانتغرال ديالنا ديال لارغيمون لارك سينوس ديال اكس. دونك حنايا غادي نعتبرو كاين واحد لو ان اللي هو بولينوم. دونك غادي نجيو حنايا سابقه الارك سينوس، غادي نجيو غنديرو لها او. دونك هي الاو هي لارك سينوس دو اكس، و u prime هي donc dérivée ديال l'arc sinus de x هي 1 sur racine de 1 moins x carré d de x. donc حنايا رحنا شفناها في القاعده ديالنا اللي عاد شفنا ديال لي بريميتيف دي فونكسيون usuelles. شفنا ان l'intégral ديال 1 sur racine de 1 moins x carré هي l'arc sinus de x، والعكس كتكون هي ديريفي ديالنا. دونك في بريم ديالنا هي 1، دونك في هي اكس، دونك ايغال هاد اي بريم ديالنا ايغال او فوا في اللي هي اكس لارك سينوس دو اكس. من حنايا لي بورن ما درناهمش، خليهم هكا. دونك بلا بورن، ولكن في التالي غادي نديرو بلس كونستون moins l'intégrale ديال x sur la racine de 1 moins x carré d de x. donc بلا بورن. donc حيت درنا u prime fois v. donc هاد الانتغرال هذا خصنا نعرفوا القواعد ديال لي زانتيغرال ديالنا. حنايا شنو كنعرفوا ان لو راسين دو u à la puissance n prime شنو هي u à la puissance n prime sur 2 racine de u à la puissance n. donc متفقين معايا. حنايا شنو عندنا هنا لو راسين de 1 moins x au carré. donc la dérivée ديالها شنو هي جوج x ناقص جوج x. donc حيت ديريفي، وهنايا جوج حيت القاعده هي لا ديريفي ديال هاد الداخلاني هذا هو ناقص جوج x والجوج هنايا. دونك جوج غادي تمشي مع جوج غتجينا هي ناقص x sur la racine de 1 moins x au carré اللي هي هذه لي moins x la racine حيت جوج مع جوج غتمشي racine de 1 moins x au carré. donc هاد الانتغرال هذا كامل هو la racine de 1 moins x au carré. donc هادشي كامل غادي يجينا هو plus la racine de 1 moins x au carré plus constant. donc غادي نزولو لي بورن، دائما ما كيكونوش لي بورن كنديرو كونستون. دونك مزيان هذا هو الانتغرال ديالنا. دونك غادي نكونو نشوفوا واحد الانتغرال اللي غادي نستعملوا فيه واحد دو زانتيغرال باغ بارتي. دونك الا كانت مثلا الانتغرال x carré exponentielle x d de x. دونك شنو غادي نديرو دو زانتيغرال باغ بارتي. علاش؟ حيت البولينوم ديالنا عندنا لو دوغري ديالو ايغال ا 2. دونك دوغري ايغال ا 2 حيت x او كاري. دونك شنو غادي نديرو لو بولينوم هو الاول عاد ليكسبونسيال. دونك غادي نجيو نديرو u ايغال ا x كاري u بريم ايغال ا 2x. دونك v بريم ايغال ا اكسبونسيال دو x v ايغال ا اكسبونسيال دو x. غادي تجينا هو الانتغرال عفوا بورن لي بورن ديال u fois v اللي هي x carré exponentielle de x. حيت ما عندناش الانتغرال غادي نديرو بلس لي بورن غادي نديرو بلس كونستون موان دو الانتغرال ديال x exponentielle de x d de x. دونك عاوتاني غادي نشدو هادي وغادي نديرو لها الانتغرال ديالها الانتغرال باغ بارتي. شنو هي u ايغال x. دونك u بريم ايغال 1 عاوتاني v prime égale à exponentielle de x, v égale à exponentielle de x. غادي يجينا x carré exponentielle de x moins 2. غادي نفتحو غادي نديرو u fois v هي x exponentielle de x moins l'intégrale ديال exponentielle de x. وشنو هي الانتغرال moins l'intégrale ديال exponentielle de x d de x. وشنو هي الانتغرال ديال exponentielle de x هي exponentielle de x. هادي exponentielle de x. مزيان. دونك إلا نشرنا تجينا x carré exponentielle de x moins 2 x exponentielle de x moins مع الموا هي 2 exponentielle de x. دونك نعملو بالexponentielle de x تجينا x carré moins 2x plus 2. فوالا. دونك هادو هما لي انتغرال باغ بارتي. هكا غادي نكونو سالينا هاد الفيديو هادي بالتوفيق ان شاء الله. مورا غادي ندوزو ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نشوفو فيه لي شونجمون دو فاريابل.